منتقم يا جبار، عليك بمن ظلمهم، عليك بعدوك وعدوهم، يا قوي يا عزيز، منزل الكتاب، مجري السحاب، هازم الأحزاب، اهزمهم وزلزلهم وزعزعهم، يا قوي يا عزيز. اللهم أعد المسجد الأقصى إلى رحاب المسلمين، اللهم أعد المسجد الأقصى إلى رحاب المسلمين، اللهم حرر المسجد الأقصى، اللهم ارزقنا فيه صلاة قبل الممات، اللهم ارزقنا فيه صلاة قبل الممات، يا